روح ما تكونش لصقه، ما تنساش وصفاتك. غير يغلبها رمضان تولي غوله. اليوم راح نجيب لكم واحد الحاجة مفقودة. شتي هي قول لي تعيش ما تكونش صامت. لو كان غير ما قلت لكش المكلاشه. برك حاجة حلوة ولا مالحة؟ اهدر. شاكم ديروا هنايا العيداريين؟ انت خليتي الشغل وانت خليت القضيان. رجايه واحد المطلوقه ومن بعد كي يروح ما ندير لك حسابك زين زين. علاه ماما تحقري فيا هكا؟ علاه نهار كامل وانت تاكلي فيها يا ابن عمي تقول لربيبتك. وانت اش طرح لك؟ انت ولدتها واقي نهار تديها لدارك هذاك الوقت حلف امك ونشوفوا حنانتك. نصيب جديد دايما هكا. ماما لو كان تكملي معنا هكا تصدريني في جوان فيل. ما تخافيش ماريا ديل كارمن، دايك وماماك راح نولي نسيبها بغات ولا كرهت. بصح انا هي اللي نحكم. دير حسابك راك دايبت العز والدلال كي هي كي ماماها. ليا انا شاجيتك. خلاص خصي روح تقضي واش قالت لك. شوف انا موراك والزمن طويل، شيب معايا وانتي خفي روحك. الكوزينة تعيط، هيا انطلقي. الكوزينة مش هاربه. شوف انت بكل ما دخلت في سوق النساء انطلق، خف تجيب دلاعه تاع 20 كيلو وزلوف تاع بقر ودواره تاع معيز وشوية البنت تاع نعاج. هيا كيما البعير. صمتيها بزاف، شكي حاسباتو طرطق بونكاول. حرام عليك، هو يمشي مسكين معنا بالنية وما خسر لا معاك لا معايا. صار هكا الله يصفر لك غير وجهك. انتي واقيلا بهلوله، الراجل عمرك الا تخليه يوقف على كابيه. بصح راني حايره فيك، علاه matérialiste هكذا وانت عصوها الحق. اذا ما بروفيتيناش في النسيب كيفاه نعيشو؟ عييت نقري فيك بصح انتي مبوقله وناقه. كي شغل راني نهضر مع راس تاع فرد. الله يبعد لك. لا ما نستحقش قرايتك، خاطر شكون نتبعها على بالي نبور ونكمل حياتي يا في جوان فيل يا في دار الشيخوخة. بلعيه خلاص، روحي تبعية وانسحقي وقولي له يديك عليا. هيا خفي قبل ما تبوري. هيا تحركي ما تضريش بك كيما برارج. ديري رايك شوفوا حياتك اذا ما فاتتش كاع ميزيريا بلا بيا.